قدة المعدة. حياكم الله اللي جاني يوم فيديو جديد. يوم اني وحدي اشوف فيديو الله، يوم مو انا واني تحدي كلش حلو. شوفوا هاي 50 يورو وتعالوا ويانا نشوف. هلا زهورة. ها. هاي ايش قاعد تسوي هنا يا المتابعين؟ انت الله انت. ها. شو قالت لي اسكت؟ شو ليش اسكت؟ ليش؟ يعني فاهمين اكثر روح هسه. اليوم عندي تحدي كلش حلو. شنو التحدي مالتك؟ لازم نلخ اول شيء للسوبر ماركت. شوفوا قالت لكم اول شيء روح للسوبر ماركت، بس امشي لا ينسون. لا اشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. يا ويلي، تعالوا بسرعة. زهورة، اليوم انت كم 50 يورو بيدش، ليش؟ شوفوا. ايه، اسمعوا اسمعوا. 50 يورو. إيه. ها، وانا ما اقدر افوز بيها لان انا انت متأكدة حتفوزين بيها؟ إيه، ما اقدر. شوفوا شوفوا شوفوا، يعني انت تفوز. انا لا افوز. تي تفوز أنا علي. أقدر. تي تفوز إيه. علي. لا حصل. حصلين 50 يورو. ايه حصل حصل. يوم ايش راح تشترين؟ ما من السوبر ماركت. ايه، ما ادري. ما تدري. أشوفون. انتم ما حتشوفون، خليكم ويانا. زهورة، شنو رايك نركب بهاي؟ الله اسكت، انا لا افوز اليوم، تعال. يا لهوي، تي تفوز اليوم. بس متابعينا الطيبين، كتبوا لنا بالكومنتات يا واحد يفوز، اني يا زهورة. انا ما اقدر، اني لا. انت متأكدة انت؟ ما اقدر. يا لهوي يا هسه لهوي. أشوف. يا لهوي، بس التحدي اليوم يمكن غريب يمكن. يعني انا لا افوز، شوفوا لا افوز. ما اقول لكم اليوم الاجواء تخبل ويا زهورة. زهورة، شنو رايك بالاجواء اليوم؟ اليوم عندنا تحدي بس كلش حلو، صح؟ كلش. بس الاجواء حلوة اليوم، يمكن مطر ولا لا؟ لا يا مو مطر، انا ما اقدر. متاكدة تي تفوز، تك احسن لك. انا زهورة، تعال نروح منا. لا منا. وش منا؟ لا من لا. منا منا. منا. شوفوا، افتح يا سمسم. يلا. يلا ولد، افتح يا سمسم للسونوريتا. يلا، وين تي تاخذينا؟ ما اعرف، شوف كم عصير. عصير؟ تيت عصير. انا حقول اخذ هذا. زهورة، انت واقفة هنا، ايش تختاري من ذني الالوان الحلوات؟ لا هذا. شو هي قاعد تختار؟ بسرعة اخذت هذا، ليش هذا ولج؟ هذا شو طيب. طيب، يلا امشي، انا هم اخذت هذا. زهورة، انت اخذتي بس العصير، بعد ما تاخذين شيبس من التحدي؟ لا، انا بيها فصل شيء كل شيء. شوف، مي تقومي تيجي تفوز تشتري كل شيء. ايه. يعني انت هي واثقة. الله، يا لهوي يا لهوي، بس ما خليها تفوز ودعكم. زهورة، انت واقفة هنا بالسرعة، انت حتدفعين يو شنو؟ لا، انت لو انا عليا افوز. انا ادفع وانت عليك تفوزين. يا لهوي، حطي غراضك وياك. يلا زهورة، بعد تردين؟ يلا لا سهل. وش فتحيها؟ شوف، 10 سنوات، يلا تي تفتحها 10 سنوات. شوفوا، خاف تقولون عمود اليوم تي تفوز. زهورة، شنو رايك بالعصير؟ طيب كله. طيب، شربوا. طيب مو؟ إيه. يا لهوي، اليوم الفوز، اليوم ما حفوز على زهورة. لا، اني. انت تفوزين يو اني؟ اني. هو والله صراحة يعني التحدي غريب، ما اعرف شنو التحدي، هي ضامت التحدي، بس نروح ونشوف. بعض اللحظات راح تبدا التحدي. تحدي. شوف، انا جايب ال shoes وياي وهي جايبه طوبة وذين الشغلات. اليوم شو حسوي بيك انا؟ شو حسوي بيك؟ يا لهوي يا لهوي. وزهور، شو انت كم شيء الكاميرا، انت ما جاهزة؟ الله بس اذا وانا يوم بدي افوز. انا لابس الحذاء بس قاعد اسوي القيطان. يا لهوي، اليوم انا اخذ 50 يورو. لا، اني. انا ولج. اني. زهورة، هسه شنو؟ هسه اريدك تشرحين للمتابعين ايش راح نسوي اليوم التحدي، بس اول شيء شنو هو؟ لازم انزع الجاكيت لانه الدنيا حارة، اليوم حفوز انا. okay، okay. لا، اني. I'm قاعد وش اني؟ اني. وش اني؟ شوف، يلا. حبايبي، اليوم اقول لكم شنو نسوي بالتحدي. شو انت لا جايبه ذني شنو هو؟ ثاني. ايه. اول وجهها شيء انكسر، انت قصيرة ليش؟ اول شيء نحط هاي براسنا حتى إيه. ما نشوفها. okay. ودور علاوي انه يلوخ ليها حارس. طب حارس، okay. ايه، واني عندي ثلاث محاولات ولا شنو؟ ايه. شوفوا، ثلاث محاولات. انا حاطيكم الزبدة شنو هي؟ شوفوا، احنا جايبين ذني، زهور راح تلبس الكلاو واني هم انا راح خلاص. شو تاخذين، انا اخذ الاحمر. إيه. انا احط بحارس، لازم شنو زهوره تسجل ثلاث قواله، وان شاء الله ما تغشين. ان شاء الله. ولا فازت تاخذ 50 يورو، ولا انا فزت اخذ 50 يورو، وانت ترحين للبيت وانا اروح اسوق 50 يورو. تعالوا ان بسرعة شاء الله. ويانا. انا صح؟ ايه، ان شاء الله اني افوز. شوف، ان شاء الله حبايب قلبي، ان شاء الله ان نبين. انا طبعا هسه حارس، وان شاء الله هذا التحدي انه هو تحدي شوية غريب. يلا زهوره. يلا. ابدي، واحد، اثنين، ثلاث. يلا. يلا زهوره، سجلي، ترى انا ظهري انكسر. Okay، يلا، هذا الجول. هلا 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 هلا، يلا، وش وين؟ حبايبي. وش لا. اسجل؟ شوف. يا لهوي. شوف. بعد ما اعرف احكي، قمت احكي اخربط بالحكي. يا لهوي، وان شاء الله هذا 50 يورو انا اخذها ولك. تعال، وينك؟ ولك شنو؟ تعال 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 تعال. متابعينا الطيبين، قولوا انتم، غشت هاي البن انت؟ شنو البن انت؟ يعني ايها الفتاة، هل هي غشت ولا لا؟ اكتبوا لي بال comment. شوفوا الكلاو، حتى بابا نويل صرت عن وراك. يلا روحي، 1-0. هسه انا، يا لهوي يا لهوي، ظهر راح ينكسر. نلبس هاي. واحد، اثنين، راح اسجل. شوف كبسة المعدة. وش مو جول؟ والله غشة. تعال تعال، غشة. شوف، هاي غشة طبعا، هاي غشة، ما يصير. شنو هسه، 2-0 يا شنو؟ انا 2-0. 2-0، يعني 50 يورو حتروح الك. لا، وواثقه من نفسها، مش واخد بالك؟ حبايبي، والله ما يصير هيك. شنو هاي، فازت 2-0، هاي اصغر من عندي. يعني لاعب كبير، العب بدول عالميه مثل رونالدو وتفوز عليه، شنو هاي؟ انا هسه 2-0. ولا. شوف، 2-0، هاي الثالثة ما حتجيبيها، وانا متاكد اخذ 50 يورو. لا، انا. يلا هسه شوفوا، ظهرت انكسر من وراك وليش. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة، واحد، بس هاي. شوف، احط لكم القبضة الأسعد والمشي. كش ما يشوف. شوف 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 شو حسوي. انا اللي احصل ولك 50 يورو ان شاء الله. هسه تشوفي ميسي شلون يتاخر. يلا. يلا ولك، ولك، وينك؟ آه! وش قاعد تسوي؟ شوفوك، كشفتها يا 0، ولك، كشفتك. لا لا، هاي ما يسألها 2-0. شو؟ ما يصير. وقاعد تغش وتقول 2-0، شنو هاي؟ ما يصير بعد. عيدي عيدي، ما يصير هاي. يو، انا اسجل، لازم لا. تعيدين، يلا، وماكو غش. Okay. يلا ولك. يلا. أوه. يلا، وش فيها؟ ما يصير، وقعنا. شو؟ جو. يعني 3-0. اي، انا 3-0. يعني انت اخذت 50 يورو شباب. اخذت 50 يورو. اي، خلاص، قلت لك انا راح احصل. وانا العب بدول ورحت لباريس والعب وش. يلا، انت غشاش، انت غشاش غشاش. لا، انا فزت. تبي 50 يورو؟ يلا، طيني، قلت لك حصلت حصلت حصلت. شو هي مكيفة؟ لا، انت انا فزت انا. زين، ما تشتري وياك. هسه شو يقول للمتابعين؟ يلا، خلصنا الفيديو. شو فرحانة، قول خلصنا فيديو بسرعة. ما صدقت اخذت 50 لا. يورو. بس تحصل ما تحصل، يلا، انا فزت. شوفوا حبايبي، وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله عجبكم هذا فيديو. التحدي وهذا الفيديو هم، وان شاء الله الفيديوهات راح تصير خرافيات. وهذا الكلاو هم، شوف، مثل صارت مثل بابا نويل. يا لهوي.